مرحبا بكم. صبح صبح يا عم الحاج. اليوم باش نحكي لكم فازة من أضحك الفازات اللي ضحكتني أني نفسيا وقلقتني شوية. عندك امتحان ان انا نوتك في ليلتك قاعدة. نهار من نهارات نمشي أني وصاحبي. اتغير ليه؟ متعدين تعدينا على سوق. النبي عايزين نشارك الواد ده كده وننجحه يعني. علينا يبقى بني ادم يعني. انت تؤمر. خش يا حيوان. صاحبي هذايا مشكلجي مش normal. عجبته هو cage نتاع تليفون مزيان وبسوم طيارة على الاخر. يا رب البركة ده الأذان. مدك القطعة هذيك. قلبي منشرح كده يا رب. جيت طفل هذايا فكها من يدو قال لي نحب نشراها اني. ندخلوا في مشكلة نمشي اني. الله هو ده عمي بيك قطعة ذيك صاحبي هو اللي باش يشراها. الراجل مور النصبة ذراع وحبلة في 9 شهر. استغفر الله يا ربي. يجيني في صاحبي يقول لي كانك راجل وسيد الرجال تمشي للطفل وتدزو. لا اله الا الله. تاخذ ال cage بالسيف عليه. ما دام كده ميت وكده ميت انا هخاف من ايه؟ نمشي يعني سيدك عاد كرجولية مالية بدني ودرا شنو وزعمة زعمة ونتا. انا نندر في الميزرويت، انا نندر في الجيران، انا نندر في الحكايات. جيت يا سيدك في الطفل دزيتو، جيت طفل طايح مسكين ونفكلو ال cage ونراه كان في كف يجيني زغرت. ايوه تخاف من ايه؟ اخاف من ايه؟ تخاف من ايه؟ من ايه؟ من ايه؟ انا جابوا اللي قدام ابوه. ويشدني كصاحب نصبة. ويا رب ما تخيب ظني انه مات. يشدني من كروم يشدني. يا لهوي يا 15 جنيه 15 جنيه والله العظيم اطلع لك مناخيرك 3 خرام في مناخيرك. انا تبقيت نقول له قلت له باهي سامحني يا عمي ما عادش نعاود صنعتي. عطاه الصحة vraiment، عطاه كلمة الله يرحم والدين بنتي. وصاحبي مخليني فك شكشوكة ويهارس. لا اله الا الله. لا نكحل صفة قحرة حياتي الكل عمري ما كحرتها. يجيك البهلول اي يهديكم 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 صلاتوا على النبي معناتها. تسلوا على النبي يا ودي، راني موظف، راني نخلص في مليون. قول لهم قول لهم قول لهم مش نمشي ننطر معناها تليفون معناها انا تو برسم قولي لهم. خرج من الحكايه في الشعره من العجينه. ما من نهارتها حلفت ما عاش ندخل معاه للسوق ولا نعس معاه. اما يا جماعه نقول لكم حاجه بعد تجربتي اني باش نقول لكم باش نعطيكم نصيحه ان شاء الله تخدموا بها. رد بالكم رد بالكم تعاشروا صاحب مشكلجي وإن يلقى مشكلة يدخل فيها. ونعرف لكم بروحي اسمي زيدان، وما تنساوش باش تعملوا لي like و abonner.